نسجد لاسم الثالوث الرب الإله العظيم الواحد في اللاهوت المثلث في الأقانيم. السلام لك يا مريم يا والدة الإله، السلام لك يا مريم الحمامة الحسنة. السلام للسمائيين في بادئ النهار، ملايكة وقديسين وصفوف الأبرار. السلام لميخائيل رئيس الرؤساء، السلام لغبريال مبشر العذراء. السلام للشيروبيم، السلام للسرافيم والأربع والعشرين قسيسا بالتعظيم. السلام ليوحنا الصابغ والشهيد، شهد لك المسيح كأعظم المواليد. السلام للاثنى عشر رسولا مختارين، السلام لمن كرزوا باسم الرب الآمين. السلام لمريم مرقس مبدد الأوثان، السلام للإنجيل مبشرنا بالإيمان. السلام لاستيفانوس أول الشهداء، رئيس الشمامسة وناظر السماء. ماري جرجس الجندي الأمين، السلام لمن اعترفوا بالرب أمام صلاتي. السلام للعجيبين، مريمين الآمين الشهير بالقوي الشافع في المؤمنين. السلام للعفيفات دميانا الشهيدات، والأربعين عذراء في أيقونة مجيدة. السلام لكل صفوف الشهداء الأبرار الذين سفكوا دمهم واحتملوا سفو النار. السلام لأنطونيوس أب كل الرهبان، السلام لمبابولا من ليس له مكان. السلام لثلاث نقرات كواكب البرية، السلام لمبابيشوي صاحب أحلى عطية. السلام للقديسين مكسيموس ودوماتيوس، السلام لمبا موسى القوي في القديسين. السلام لمبا شنودة رئيس المتوحدين، السلام لمبا بخوميوس أب شريك الآمين. السلام لمبا صموئيل العظيم في القديسين، الذي شهد لله واصبح من المعترفين. السلام للأنبرويس حبيب المسيح، السلام لمن عاش بعيدا عن كل مديح. السلام لمبا برام حبيب المساكين، ورجل العطاء معزي كل حزين. السلام للبابا كيرلس رجل الصلاة صنيع المعجزات ومحب الإله. نرسل لكم السلام في كل صباح جديد، صلوا جميعا عنا حتى نرث المواعيد. نرسل لكم السلام في كل صباح جديد، صلوا جميعا
عنا حتى نرث المواعيد. نرسل لكم السلام في كل صباح جديد، صلوا جميعا عنا حتى